Azul azul، سلام سلام. السيد نخدم les mini cakes مع كوب كيك نير. صفو تخدم غير live، تخدم غير vidéo. Voilà، اليوم نديرو ال mini cake. دمعت سين الكيسان فرينة اكد نص الكاس من كاكاو، يعني سي تم من كاكاو، سين كيسان النص الفرينة، تبوشيط la levure 10 غرامن، 11 غرامن، اكد تيجو طبقات كاكاو. راني درت جوج الكيسان تاع فرينه، sachet تاع خميره كيميائية ومعلقة كبيرة معمره تاع كاكاو. سنانو نص الكاس نبوذي، ندير نص الكاس تاع زبدة مذابه، تملات، بيضة وحده، une pincée de sel، قصة الملح، الكاس سكر، الكاس تاع الحليب ما لازمش يكون بارد، يلق الكاس ويف كذا الا قاد يلي ذا صما، جوط vanille، ملعقة فانيلا et علبة تاع yaourt nature، اقصى بريق في ال yaourt nature. باش نخدم ثورة نبدا نخدم ماك. الزويره قوذي، نبدا بالزبده وبيضه، مثلا ثملات، الكاس ويفكي، الكاس الحليب، الكاس سكر، علبة تاع yaourt nature، ملعقة تاع فانيلا، أصلا في جغوت نواني. Pincée de sel، نميلونجا كلش، نحرك كلشي. ورد نخدم الفرينة ني، كنزيد الفرينة زدنا ناكل شوية شوكولا، نزيد شوية شوكولا، بيضة تاع شوكولا، نفصل الكاس هكذا ولا الكاس. كنشد les كويسات بسم الله. لقات تشامت مليح، ملازمش يكونوا عامرين مليح. Voilà mes amis، تنهي ال four، شعل ال four يحمى 180 درجة، 180. donc ندخلهم ال four، شعلت ال four 180 درجة، لازم يكون حامي. Voilà mes amis، نتي les madeleines، les mini cakes نتخماكن تلقاتني الزولقة ويسرين، وقاتني الزولقة ويسرين. اوخ ما كاين نديكوري هكا شوية الشوكولا نا حاجة كا ميني بغا نستخدم السكر هكا سفلا avant ديال ال four. كاس نديكوري هكا ساعة يقولي شوية الشوكولا كيغلي ديكوري غير السني تكني ثورا ديك الساعة كذا شوية نديكور. après ثاني بغا نستخدم الشوكولا avant ديال ال four نتا الشوكولا. 5 minutes تخممت. وريت شوكولا كيضلي. شو تنقول؟ شي بخونو تاكينيني كوبا فيديو نيكان.